تجيني هسه في يوم الحكاية وحشي من قدامي وشلون عاد الآية وما دام تحت ظهري يعني قوى المرايا ما دام تحت ظهري يعني قوى المرايا ويغرق إنسان وجهك عطان ويغير الوان الدنيا هاي اللي يمتى أيام هواي يوحات النهاية صحيح جرحك هدمي نهاية بالبداية وما دام تحت ظهري يعني قوى المرايا كان مطاقة جوار